عديل؟ هو بيشبهك هذا اللي هون. لا له ما كثير. ليه؟ بس مع شعر. كرم. ايه. انت امتى عيد ميلادك؟ انا ب 18 اب. 18 اب؟ ب 18 اب عيد ميلادي. ايه، اي سنة؟ كل سنة، كل سنة ب 18 اب عيد ميلادي انا. عم اختنقنا جوا. شو عم تقول له 18 اب عيد ميلادك؟ عم يسألني امتى عيد ميلادك، عم بقول له ب 18 اب. 18. قال لا مش ب 18، ب 20. لا ب 18. لا ب 20 اب. لا ب 18 اب. حبيبي انا بعرف تقبرني ب 20 اب. وانت حبيبتي تقبريني ب 18 اب عم بقول له الزلمة. ماشي؟ لا هي ب 20 اب لانه لا ما تشارعيني رولا، ما تشارعيني، انا عم بقول له ب 18 اب وخلصنا. 18 اب، 18 اب. مش عم شارعك بس عم تكذب عليه لانه هي 20. انا عم كذب عليه؟ طيب خراسي خراسي. انا لا لا هي عادي، شو انا بدي اخرس؟ خلص معلش هلا 18 و20 هي ذاتها، انا قبلان ما مشكلة. ماشي. لا ما لا ما قصدي، لا قصة مبدا، هي شو عم تشير؟ عم بقول لها ب 18، ما تكذبني قدامك وتعمل انه هي خلص. انا عم بقول له ب 18. لا كنت عم تكذب عليه بس انه شو عم تكذب عليه؟ فوتي فوتي لجوا، فوتي فوتي. انا بدي فوت لجوا؟ طول بالك، فوتي لجوا. لك هي ما قصدها روق. لا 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 معلش معلش رولا صدقني، طول روق شوي. عادي قوم فوت لجوا. هي ما انا بدي فوت لجوا. لا يا عادل، لك لا يا زلمة، لا لا لك لك عادي، لك يا جماعة ما حسي. طيب شو هلا؟ لك يا كرم، لا لا لك يا رولا، لك شو هالعلقة هلا لعناها؟ هلا بس شيء بدك تفهمي. لك يا عادل خلص كرمالي بقى، شو هالحكي هذا؟ ما قصدها هي. طيب خلص خلص عادل، ما تحكي معي، ما تحكي معي بقى. شو هالنسوان هول؟ شو هالنسوان هول يا عباس؟ ما بيجوا هيك الا بالخبيط، ما بتفهم. بقول لها 18 بتضل تقول لي 20. لك 18 و20 ولو عادل، شو هالمحزي هالقد؟ ما بعرفك هالقد عصبي وايدك فاروطيه انت. هيك بيجوا بالخبيط النسوان. شو؟ بيجوا بيشو؟ 20 ولا 18؟ لا لا انت شو بدك؟ 20. 20 20. وتاني مرة إذا بتفكر حالك تحكي لي بهالطريقة ولا بتفكر تمد إيدك علي، هالمرة ناضت بوجهك، ايه. تاني مرة إجريك تكسرهم، فهمت شو؟ ايه. والله ما بقى أحكي. ايه ما بقى أحكي. فهمت شو عم بحكي معك؟ okay ب 20. ايه روح نبي ظبط الأوضة يلا. قوم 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 ظبط الأوضة ونظف وجهك، قوم ما تخبر حدا إني مديت إيدي عليك. طيب okay. بدي تسترك ستر بين الرجال، قوم أنت وصلني، ما معي سيارة، سيارتي بالجراج. قوم شو بدك هلا بخبرك على الطريق، تعال. باخدك طولي بالك. يلا نمر فوت لجوا غسل وجهك. انقبرت انقبرت. شو هالعيلة هاي؟ مشي هلا خلصني. طيب طيب طيب. شوفني معصبة.